انت تقبض، الانسان البسيط تقبض 4 ملايين في الجزائر، c'est l'équivalent de quoi؟ 4 ملايين في الجزائر، كي يكمل الشهر يقبض الشيك تاعو ب 4 ملايين او يقبضها كاش ولا whatever، بعد ما يخرجها من البنك. 4 ملايين، 4 ملايين كي تقسمها على شهر، على 30 يوم، 4 ملايين تطيح 130 ألف، تطيح 130 ألف، 130 ألف. يعني هل 130 ألف، vous qui vivez، راكم عايشين في الجزائر، vous vivez en Algérie، est-ce que تشري لك كيلو لحم او رطل؟ يبقى لك ناقص انه الرطل environ 150 mille وانت تقبض 130، 133 الف في اليوم، وانت مداخيلك 4 ملايين في الشهر، لكن في اليوم تجيك 133 الف. est-ce que تشري لك رطل اللحم ولا تسلف من اليوم الثاني باش تكمل باش تشري رطل اللحم؟ ça veut dire ما تقومكش حتى باش تشري رطل اللحم. est-ce que سويسري.